بسم الله الرحمن ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واستعان الرأس شيبا بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا يا زكريا
بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام قال رب أنى يكون لي غلام قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا صدق الله العظيم. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.